حبيتوا تقولوا لنا بلي l'arbitre، oui l'arbitre نسال شويه، mais هذه المقابلة وهنا نقدر مشكوك فيها. مشكوك فيها، اي اتجاه تاخذ؟ مشكوك فيها، les joueurs sont pas donnés à fond، ما لعبوش بكل جديه، فهمت؟ المنظومة تاعك التحكيميه في الجزائر zéro. هكذا اليوم انت ما تبكيش على التحكيم الافريقي alors que في بلادك ما قدرتش تسير التحكيم. زيدان هذاك اللي ضخمناه، عطينا له la taille d'un éléphant. انا ال but هذاك، ال premier but صاحبي، انا jamais شفت gardien sauter. جيت لك معزوزي، ارجو ان لا تقاطع واعطيتك وقت. لا لا، معليش معليش. كيف ترى اولا خروجنا من دور ربع نهائي امام منتخب نيجيريا 2-0؟ خليني اولا نبداو بالفرحه، فرحه التاهل للفريق المصري. الم تقل لي بانك لا يهمك دائما؟ ما فهمتنيش، لا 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 لا، هاوليك شت مازال ما قضيتش. معليش. مازال مازال. تفضل. قلت لك نهني رياضيا، ماشي انا j'étais contre كي تقول لي الفرق العربية وكذا. قلت لك انا في هذه الكاس افريقيا نناصر غير الفريق الجزائري، هكذا اللي قلت لك. ما قلت لكش انا راني ضد الفرق العربيه، لا لا حكيم، ما تقوليش واش ما قلتش. انا نهني الفريق المصري لاني كنت متيقن انه هذا الفريق اللي يدربه مدرب عنده شخصيه، عنده كاريزما، عنده القاب، يعرف كيفاش يوصل ال message تاع بطل لابطال راهم جايين، فهمتني؟ donc انا فرحت المصر، فرحت له لحسام حسن، والله والله والله. ولكن انت حكيم ربي شاهد، والله كنت متيقن، ما على باليش ولا c'était pressentiment، قلت هذا الكاس افريقيا يفوز بها المدرب تاع، لا لا، يفوز بها مدرب تاع local ماشي اجنبي. فهمتك. Parce que انا تعرفني يا حكيم، انا je suis contre les étrangers، je suis contre les étrangers qui n'apportent rien ال football africain en général، وشفناها مع الفريق الوطني. نغلق القوس حكيم، ولا حبيت نهضر لك بدون عاطفة نهضر بدون عاطفه، ولا حبيت نروحوا l'arbitrage ونردوا كلشي على l'arbitrage. تكلم ما تشاء. لا لا، ما فهمتنيش، انا هذه ما نمشيش فيها. انا ما نقدرش، ياك ما نقدرش. اليوم كاين ضربه جزاء، oui، كاين بعض لقطات ما يستاهلوش بطاقة صفراء كما قلت، هو عطى لهم بطاقة صفراء، oui، mais كي نديروا ال bilan حكيم من premier match حتى الماتش تاع الكونغو، ما علاش ما قلناش باللي كان التحكيم اللي راهو معنا c'est pas normal؟ هو معنا، même كي يكون معنا نقولوا c'est pas normal. ما عجبنا كاع الحال حكيم. وكان واش حبيت نوصل لكم message حكيم، ما لازمش تخبوا ضد التحكيم، وراء التحكيم هكذا. On doit pas se cacher derrière l'arbitrage ولا ال mauvais arbitrage، parce que هكذا نردوا الفريق الوطني ضحيه. Or اليوم انا نقول لك كما قال غازي، انا je suis supporter، نحب الجزائر، وواحد ما يعطيني الدرس في الوطنيه. اليوم سمحوا لي، وراه الفريق الوطني تاع الدور الاول؟ سرقوه لنا، دخل الجزائر ما على بالناش. ياك حكيم الله يهدينا، شفتوا انتم المقابلات تاع الدور الاول والمقابلات تاع اليوم؟ انا نطرح سؤال بريء، واش صرا؟ واش صرا؟ فهمونا واش صرا. انا j'arrive pas à accepter la défaite، انا ما قبلتهاش حكيم. نقدروا نقولوا l'arbitrage صح، لا، mais est-ce que شفتوا انتم une équipe تبريسي ياك l'adversaire depuis la première minute؟ الشيخ انا j'ai jamais vu من الدقيقة الاولى حتى الدقيقة الاخيره.